واحد الفيديو داز كنا هضرنا على لافيكتاسيون، قلنا ان الهدف من لافيكتاسيون هو انني نعطي واحد لا فالور لواحد الفاريابل. ممكن نعطي لواحد الفاريابل اون فالور ولا ممكن اوسي نعطيه اون اكسبرسيون. كاينين بزاف د الانواع ديال لي زيكسبرسيون. غادي نبداو بهذا النوع اللي قدامنا هنا اللي هو واحد الاكسبرسيون كتسمى اكسبرسيون اريثميتيك يعني ان النتيجه ديالها عباره على واحد العدد، وكنستعملوا فيها واحد لوبيراتور اريثميتيك. بحال في هذا المثال لوبيراتور اللي استعملنا هنا هو بلس. الوغ لو ريزولتا ديال ا ابري لافيكتاسيون غادي تكون هي 20. بصفه عامه واحد الاكسبرسيون اريثميتيك كتكون بزاف ديال لي زيليمون. اولا واحد الاكسبرسيون اريثميتيك خصو يكون ضروري فيها لي زوبيراتور اريثميتيك. لي زوبيراتور اريثميتيك المعروفين لا سوستراكسيون، لاديسيون، لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. اوسي دونك غادي ممكن نلقى في واحد الاكسبرسيون اريثميتيك الفاريابل اللي كنعطيه لو ريزولتا ديال الاكسبرسيون. اوسي كاين عندنا ممكن نلقى في الاكسبرسيون دي فاريابل اي دي كونستانت، وممكن نلقى فيها اوسي دي فالور اللي هما عاديين. ممكن نلقى اوسي في واحد ليكسبرسيون اريثميتيك لي بارونتيز اللي كيسيباريو لي ديفيرونت زوبيراسيون اللي كاينين عندنا في ليكسبرسيون. اي لو سين دافيكتاسيون اللي هو واحد لو سين ضروري باش نافيكتي لو ريزولتا ديال هاد ليكسبرسيون لواحد الفاريابل. كيما قلت لكم اون اكسبرسيون اللي كتكون سيتوي ا دروات دو لا فلاش، يعني لا فلاش ديال لافيكتاسيون كتكون ا دروات ديالو فيها واحد بونسوم دي فالور رولي بار دي زوبيراتور ايكيفالون ا اون سول فالور. هنا كي ممكن يكون عندنا بزاف ديال لي فالور اولا بزاف ديال لي فاريابل. اي اوسي كاين عندنا بزاف د الانواع ديال لي زوبيراتور. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا جوست لي زوبيراتور اللي كيتسمى زوبيراتور arithmétique اللي كيعطيونا une expression arithmétique. Une expression arithmétique, les éléments اللي كيكونوا فيها ce sont des valeurs, des variables, des opérateurs arithmétiques. Et le résultat ديالها كتكون un résultat numérique. Le résultat d'une façon générale كتكون de type entier ou bien réel. Les opérateurs arithmétiques المعروفين هما plus, moins, la division et la soustraction. دابا غادي نشوفوا d'autres opérateurs. Donc هاد l'opérateur هذا معروف اللي هو la division العاديه. مثلا فاش كناخذ 10 كنقسمها على 3 دونك لو ريزولتا اللي غادي تلقى في ا هي 3.333 ainsi de suite. مثلا فاش كنديروا لا ديفيزيون اوكلوديان الخارج كيكون عندنا واحد العدد اللي هو اونتي ما فيهش لا فيرغول. باش نديروا واحد لا ديفيزيون اونتيير اللي خصنا نديرو لوبيراتور ديف. دونك لوبيراتور ديف هو اللي كيخلينا نلقاو واحد الخارج اللي هو طبيعي. باش نلقى لو ريست ديال هاد لا ديفيزيون خصني نستعمل واحد لوبيراتور اخر اللي كيتسمى لو مود. بحال مثلا هنا الا درت 10 مود 3 دونك لا فالور ديال سي هي 1. اي فينالمون عندنا هاد الشابو هذا كنستعملوه فاش كنبغيو نحسبوا لا بويسونس. مثلا فاش كنكتب 10 شابو 3 دونك هنا هي 10 على بويسونس 3 اللي هي مثلا 1000. باش نريزوميو هاد لي زوبيراتور دونك عندنا لي زوبيراتور المعروفين لاديسيون لا سوستراكسيون لا مولتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. هنا كنقولوا لا ديفيزيون العاديه يعني كتكون في لو ريزولتا ديالها لا فيرغول. باش نلقى لا ديفيزيون اونتيير يعني يكون عندنا الخارج يكون عندنا هذا الطبيعي خصنا نستعمل ديف. باش نلقى لو ريست دو لا ديفيزيون خصني نستعمل لوبيراتور مود. اي فينالمون عندنا الشابو اللي كيعني لا بويسونس. باش نفهموا هاد لي زوبيراتور اريثميتيك مزيان غادي نخدموا على هاد ليكزيرسيس هذا وغادي نشوفوا لو ريزولتا ديال كل فاريابل ابري ليكزيكسيون ديال كل افيكتاسيون. يعني فاش كندير لافيكتاسيون الاولى اللي هي ا ريسوا 4 شابو 2 دونك لو ريزولتا هنا هي 16. لو ريزولتا ديال بي après l'exécution de l'instruction 2 هي 40. Après n le résultat ديالها هي a plus b اللي هي 56. Après p هي n moins 20 دونك هنا غادي تكون هنا 36. Après r le résultat ديالها هي b sur 3 دونك الا حسبنا b sur 3 درنا لا ديفيزيون العاديه غادي نلقاو 13.333 ainsi de suite. Après x دونك الا درنا x reçoit b mod 3 هنا le résultat هو le reste ديال هاد لا ديفيزيون اللي غادي يكون هو 1. Après y reçoit b div 3 هنا غادي نلقاو 13 دونك خص يكون عندنا الخارج طبيعي وما فيه حتى شي فيرغول. ممكن اوسي ندير لي زوبيراتور اونتر لي شين دو كاركتير ولكن في هذه الحاله عندنا الحق في ان سول اوبيراتور اللي هو بلس. فاش كيكونوا عندنا دو شين دو كاركتير مثلا عندنا الفاريابل سي اللي هو واحد شين دو كاركتير و دي هو شين دو كاركتير اللي كان افيكتيو مثلا سي فيز ومن دي كان افيكتي ليه بوك. فاش كندير سي بلس دي هذا المعنى ديالو اش يعني اننا كناخذ لا شين الاولى اللي هي فيز وكنلصق معها اولا كنكونكاتيني معها لا شين الثانيه اللي هي بوك وبالتالي لو ريزولتا ديال سي قلنا هي فيس دي بوك. اي فاش كندير سي بلس دي هنا في هذه الحاله كتعطينا فيسبوك. اتونسيون لوبيراتور الوحيد المسموح هو بلس. الا درنا مثلا موان ولا ديفيزيون ولا مولتيبليكاسيون غادي يعطينا اون ايرور.